من طول الغيبة جاب الغنائم. بهاي الصينية الخرافية تنتظرنا مفاجاة. اليوم ضيفنا من كوريا الجنوبيه. يلا بسم الله. هذا اسمه حنيذ. حنيذ. دجاج حنيذ، شوف ما شاء الله. وهذا المندي لحم، وهذا دجاج مندي. تتبيله تختلف. راح اعلمك الطريقة العراقيه، شلون ناكل احنا. شلون ناكلها؟ هسه راح اسوي وانت سوي وراي هنا. okay. ناخذ شوية لحم، نخليها هنا على التمن، نخلي شوية مرقه، نخلي طرشي، بصل. تحب البصل؟ احب البصل. شوف هاي الليمونه. الليمونه. شوية نعصر هيك هنا وشوية هنا. look at me. okay. هاي هيك شيلها ويا التمن. ويا التمن. اي، نقول بسم الله. بسم الله. هذا لحم غنم. غنم. lamb lamb. lamb lamb. yes، شوف اللحمايه. لا، انا اوكلك. okay. انا اوكلك، yummy. ايش قد تعطيه من 10؟ 10 بال10 اكيد. انت شو اسمك بالكوري؟ جاشوا. لا، راح اطلع لك اسم عراق، جبار. اني جبار. جبار لبن بالليمون. الصالة مكيفة باردة وبها جلسات عربية وبها هاي الطاولات الكلاسيك. عندهم المقبلات fresh، يشتغلوها يوم بيوم. مندي ملك صنعاء، هذا المنيو مالته. عنده توصيل داخل الزعفرانية مجاني، اللي يحب يطلب من خلال الصفحات، وهذا رقم التوصيل. احنا اليوم كنا يم مندي ملك صنعاء اللي صاير عنوانهم بزعفرانية، نهاية الأبو شوارة، مندي ملك صنعاء، تعالوا.